ميشا إلاف بونجور، ازيكم يا ولاد واخباركم ايه؟ يا رب الكام حلقه اللي فاتت دولت كانت الريفيزيون بتاعت الجرامير تكون وافيه لكل البروجرام بتاعنا بتاع ثانويه عامه. احنا اخر حلقه المره اللي فاتت اشتغلنا درس من الدروس اللي كانت تقيله عليكم، اللي هو درس البرونون بيرسونال، وحلينا عليه جزء. انا قلت ان انا ابتدي الحلقه بتاعت النهارده بان انا اكمل حل على اللسان ده عشان ابقى خلصته خالص ونزلته كده من حساباتي انه كدرس من الدروس الصعبه عندي. قبل ما نبتدي نحل عليه تعالوا نعمل تذكره كده نفكركم بيه هو كان عامل ازاي درس البرونون بيرسونال. برونون بيرسونال احنا متفقين ان هو برونون بيحل محل حاجه في الجمله، ضمير بيحل حاجه في الجمله. تمام؟ كان عندي برونون بيحل محل السوجي اللي هم الإيل والال والنو والفو، وجو اللي هي المو والتو، وعندي كل الانواع اللي جايه كانت بتحل محل الكومبليمون بتاع الجمله. متفقين؟ يبقى طيب ايه هم يا مسيو الكومبليمون او البرونون اللي ممكن يشيل مكان الكومبليمون؟ هقول لحضرتك لو الكومبليمون بتاعي ده طلع ديريكت اللي هم سي او دي كومبليمون دوبجي ديريكت، كنت ساعتها بحل محله بايه؟ لو لا لي والابوستروف. يعني لو الكومبليمون بتاعي ده كان دايركت على الفيرب ده كان ساعتها بحط مكانه لو لا لي، اشيل الكومبليمون احط مكانه لو لا لي. طيب لو الكومبليمون بتاعي ده اللي هو في اخر الجمله كان بيرسون و انديركت، يعني قبله اداه جر والكومبليمون بتاعي بيرسون يعني عاقل، كان شرط من شروط اللوي واللا. تمام؟ انا كده بعمل تذكره فيت كده لان هنرجع لازم للشرح لو محتاجين نفهم انا بقول ايه دلوقتي. نرجع للحلقه اللي فاتت. يبقى لو الكومبليمون بتاعي ده كان سي او اي وعاقل يبقى ساعتها هحط مكانه لوي او لا، ولوي كانت بتتحط قدام الماسكولين والفيمينين واللا كانت بتتحط قدام البلوريال. طب وبالنسبه للان كبرونون بيرسونيل كانت يا سيدي قالت لي ان انا اشيل الكومبليمون بتاعي ده لا بتاعك ده لو قبله une des du de la de l'apostrophe أو عدد أو كمية. une des du de la de l'apostrophe أو عدد يعني 1 2 3 4 5 6 أو كمية زي beaucoup peu assez كذا كذا. لو أي شرط من الشروط دي متوفرة ساعتها الأون هي اللي تحل محله. متفقين؟ تمام. واديت ريمارك صغيرة على الإيجريك برضو رغم إنها في يونيتي 4 بس أنا برضو اديت ريمارك عنها ان الايجريك كانت بتحل محل المكان او الكومبليمون بتاعي ده سي او اي ومش عاقل غير عاقل، لانه لو عاقل وسي او اي هتبقى لوي ولار. متفقين؟ ده كان الابريفياسيون لو ملخص كده على البرونون بيرسونيل، وحلينا مع بعض 10 جمل. طيب ما تيجوا بقى نحل مع بعض تاني نشوف انا نسيت ايه وايه اللي مستصعبه وانا بحل برونون بيرسونيل. بصوا معايا كده على اول اكزامبل. شوازي لا بون ريبونس، اختار الاجابه صح. بصوا بقى الجمله الاولانيه tu m'attends à la gare، يعني انت مستنيني انا في المحطه. قبل ما احل ديت وانا قلتها المره في الحلقه بتاعت شرح برونون بيرسونيل. بصوا يجي لي هنا سؤال يا مسيو اللي tu m'attends اهي. تعالوا بصوا مع بعض. tu m'attends، يطلع لي حد هنا يقول لي يا مسيو ده فيرب برونومينال، اللي هو خلينا نفترض معاكم جدلا افتراض ان في فيرب اسمه ساتوندر. نفترض ان في فيرب اسمه ساتوندر. تمام؟ لو افترضنا جدلا ان في فيرب اسمه ساتوندر السو بتاعته مع التو المفروض تكون ايه؟ الفيرب برونومينال جو قصادها ايه؟ يعني سو مع جو مو، السو مع تو يعني المفروض تكون تو، دي مش تو يبقى ده مش فيرب برونومينال. تاني ما فهمتش يا مسيو انت بتقول ايه؟ هقول لك. لما بقول لك مثلا الفيرب برونومينال اللي هو زي فيرب ساتوندر السو بتاعته مع الجو بتتحول في الفيرب برونومينال، سو مع الجو في الفيرب برونومينال تبقى مو، يبقى جو مو، tu te، il ou elle se، nous nous، vous، il ou elle avec s se. يبقى ده لو فيرب برونومينال السو بتاعته مع التو المفروض تكون تو، دي مش تو يبقى ده على طول مش فيرب برونومينال. امال ايه يا مسيو المو دي؟ المو دي برونون بيرسونيل.
عرفتها منين؟ اهو بصوا التو ما قدامهاش تو، قدامها مو، يبقى المو دي برونوم بيرسونيل. وضحت كده؟ هقولها تاني. لو افترضنا ان في فيرب برونومينال، اسم كل الفيربات البرونومينال السو بتاعتها مع الجو بتبقى ايه؟ مو، ومع قدام التو تبقى تو. دي قدام التو في مو، يبقى ده مش فيرب برونومينال. امال دي تبقى ايه؟ تبقى برونوم بيرسونيل. تمام؟ نرجع للفراز وهنشوف مع بعض هنا ليه انا قايل كده. Tu m'attends à la gare. Tu m'attends. انت مستنيني انا في المحطة. متفقين؟ يبقى ده هنا مش فيرب برونومينال، يبقى ده برونوم بيرسونال. انت مستنيني انا في المحطة. هيرد قال له نو je ne attends pas. لا انا مش مستنيك انت. انت بقى اللي هي هتبقى ايه؟ ها؟ ام ابوستروف ولا تي ابوستروف ولا ال ابوستروف؟ التو قصادها ايه؟ تو. تري بيان. يبقى نو je ne t'attends pas. كده عوضت. بقول له انت مستنيني انا؟ قال له لا انا مش مستنيك انت. الفراز اللي وراها لا كاسكيت فيرت، الطاقية الخضراء. il met. نرجع لشرحنا التاني القديم ونبص على الجملة. عندي جملتين، الجملتين دولت كل الجملة الأولانية كاملة لا كاسكيت فيرت، خلاص. الجملة التانية كومبليمون ناقص منها، كومبليمون اللي فيها ناقص. احنا عودتكم من المرة اللي فاتت ان احنا نعمل ايه؟ نقفل النقط كأن الجملة ما فيهاش نقط. واقرا الجملة il met. هو بيضع ايه؟ نرجع للجملة الأولانية. هو il met ايه؟ ولا حاجة. il met لا كاسكيت، ركبت على طول سي او دي. il met لا كاسكيت، ركبت في ساعتها، ركبت عليها، يبقى ده سي او دي. والسي او دي بيتحط له مين يا مسيو؟ بيتحط له لو لا لي او ال ابوستروف. طيب يبقى هنا من غير اختيارات انتوا المفروض هتحطوا ايه الاختيار بتاعي؟ تري بيان، اللي هي على طول لا. لان لما قفلت النقط il met هو بيضع ايه؟ لا كاسكيت. ولا كاسكيت ديت هتشال وتحط مكانها هنا فيمينا تبقى لا. اكزامبل كمان pour la natation للسباحة on fait le samedi. بنمارسها يوم السبت. ماشي. تاني الجملة الأولانية كاملة، الجملة التانية ناقصة، نقفل النقط. on fait le samedi. on fait ايه؟ احنا بنمارس ايه؟ on fait ناقصها ايه من الجملة الأولانية؟ on fait la natation. خلاص بنمارس السباحة عادي مفيش مشكلة. يبقى سي ودي. يبقى الاختيارات اللي قدامي لا ناتاسيون هتتشال وتحط مكانها مين؟ لا ولا اون ولا لو؟ تري بيان، هتبقى لا لانها فيمي نعم. نيجي الاكزامبل كمان بور لي بونبون جولي ام. ماشي. الجملة الأولانية كاملة، الجملة الثانية اهي جولي ام. جولي بتحب ايه من الجملة الأولانية؟ بتحب جولي ام لي بونبون اهو على طول. جولي ام لي بونبون، ركبت على طول. يبقى ده سي او دي، هيتشال ويتحط لي بونبون، يتشال ويتحط مكانها ايه؟ تري بيان. طبعا ما بقتش محتاج اختيارات خالص عشان احل الدرس ده. يبقى جولي ام ايه؟ لي بونبون. هشيل لي بونبون واعوض مكانها بايه؟ تري بيان ب لي. لو فيلو اي رابيد. لو فيلو اي رابيد يعني العجلة سريعة. جو نقط بريت اجون. ماشي. الجملة الأولانية كاملة اهي. نيجي للجملة الثانية. جو بريت أنا بسلف. بسلف إيه؟ ها؟ نرجع للجملة الأولانية. أنا بسلف إيه لجون؟ بسلف جو بريت. إيه اللي في الجملة ينفع يتسلف في الأولانية؟ جو بريت لو فيلو. جو بريت لو فيلو. أنا بسلف العجلة. حاضر. طب إيه يا مسيو الهيافة دي؟ طب ما خلاص جو بريت لو فيلو يبقى سي او دي. متفقين؟ لو فيلو يبقى ماسكولين، يبقى على طول هختار الإجابة الأنهي؟ تري بيان اللي هي le. Ta bicyclette, tu peux me prêter. العجلة بتاعتك. خدنا بالنا ان فيلو ليها اسمين، العجلة ليها اسمين لو فيلو وبيسيكليت، ودي ماسكولين ودي فيمينا. Ta bicyclette, tu peux me prêter. نقفل الجملة. Tu peux me prêter. ممكن تسلفني ايه؟ خلاص ta bicyclette ركبت برضو على طول، يبقى سي او دي. مين الاختيارات؟ لو او لا او ليه؟ تا بيسيكلات
هيبقى مين الاختيار بتاعي؟ تري بيان، اللي هي الفيمينا، اللي هي لا. لي ليفغ il les a، نيجي للريمارك اللي نهينا بيها الحلقة اللي فاتت، وأنا واثق إنها كانت برضو بتسبب لكم جزء من الصعوبة في الفهم. نرجع للإكزامبل. ليه ليفغ الكتب، خلصنا من الجملة دي، من البارتي الأولانية. je les a، il les a. طيب il les a. نفتكر كده تاني، نحاول نفتكر الحلقة اللي فاتت. قلت لكم لو جالكم قبل الفعب، يعني هنا المطالب البرونوم مكتوب، لو جالك البرونوم بيرسونيل مكتوب في الجملة، اعرف انه عامل لك تريك، عامل لك كمين هنا. ليه؟ هقول لحضرتك ليه. هو اكيد الطبيعي في درس البرونوم بيرسونيل انه هيسألك على برونوم بيرسونيل، صح؟ صح. هو هنا حاطط لك البرونوم بيرسونيل، يبقى اكيد عاوز حاجة تانية خالص. ايه بقى الحاجة التانية؟ فاكرين الحلقة اللي فاتت قلت لك لو فعب الجملة كان في زمن الباسي كومبوزي وقبله برونون بيحل معاه لي سي او دي اللي هم الليلة ليه؟ تقلق. ليه اقلق؟ لان لو فعب الجملة في زمن الباسي كومبوزي وقبله كومبليمون برونون بيحل محل السي او دي، زمن الباسي كومبوزي بتاع اي فيرب يعمل اكار. يعني ايه تاني يا مسيو؟ يعني تاني لو فيرب الجملة ده في زمن الباسي كومبوزي، خلاص البارتيسيب باسي بتاعه يعمل اكار لو كومبليمون قبله، لو البرونوم بيرسونيل اللي بيحل محل الكومبليمون جه قبله. هنا انا مديك ليه دي برونوم بيرسونيل حل محل سي او دي، ومديك الاوكسيليار هنا اللي هو ناقصني بارتيسيب. طيب هو هنا عاوز ايه تاني؟ عاوز تحط بارتيسيب، ده بارتيسيب باسي بتاع فيرب ليه يقرا. طيب مجرد ما ان هو حاطط لك ليه وعاوز منك تحط البارتيسيب، اعرف على طول ان في تريك. طيب ليه دي حل محل ايه؟ لي ليفر بلوريال وسنجولير، سنجولير بلوريال. ليه ليفر سنجولير وبلوريال، ماشي. يبقى بارتيسيب باسي بتاعي لازم يبقى في اكار ايه؟ ما هو سنجولير وبلوريال، ماسكولين سنجولير، وعندي هنا عندي ماسكولين سنجولير ومفرد مذكر وده مش هحط له حاجه، وعندي ماسكولين بلوريال، ماسكولين بلوريال اللي هو جمع المذكر. طيب ليه دي حلت محل كلمه جمع مذكر؟ طيب جمع المذكر احط له ايه يا مسيو؟ احط له اس. يبقى معنى ذلك ان انا هختار البارتيسيب باسي اللي فيه اكار اس. جبت منين الاكار بتاعته؟ بناء عليه، بناء على اللي دي، بناء على اللي دي. يبقى اللي لو فيرب الجمله في زمن الباسي كومبوزي ومديك الاوكسيليار، اعرف ان البارتيسيب لازم يبقى فيه حاجه. من الاخر لو هو كتب لك البرونوم بيرسونيل، اعرف ان البارتيسيب اللي جايبه لك لازم يبقى فيه تريك، لازم. لان الدرس انا بسال على البرونوم بيرسونيل، مجرد ما هو حطه لي يبقى هو بيسالني على جزء معين في الدرس ده، اللي هو الجزء بتاع الاكار اللي هو الربط. تمام؟ يبقى il les a lus. ليه دي حلت محل ليفغ ماسكولين ماسكولين بلوريال، يبقى اختار لو اللي فيها اكار اس بس، اللي هي انهي واحده؟ اول اختيار. يبقى il les a lus. نيجي الاكزامبل كمان. لي ليفغ ال نوت ا بوزوان. حلو قوي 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 الاكزامبل ده بقى. ليه بقى يا مسيو حلو الاكزامبل ده؟ بص لي ليفغ، واحد يقول لي طب ما هي نفس اللي فاتت. لا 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 لا، انا اعتمادي على الجمله الثانيه. ليه ليفغ بتاعت الجمله الاولانيه خلصنا منها خلاص، نيجي للجمله الثانيه. ال نقط ا بوزوان، احنا متعلمين دلوقتي ان احنا نقفل النقط ونقرا. ال ا بوزوان اهو، لما قريتها من غير نقط ال ا بوزوان، ال ا بوزوان. في عندي اكسبريسيون في المنهج اسمه avoir besoin de. خدوا بالكم اللي بقوله ده، اسمه avoir besoin de، محتاج ليه. خدت بالكم ان انا نهيت بايه؟ avoir besoin de. الاكسبريسيون اسمه كده avoir besoin de، محتاج ليه. يبقى معنى ذلك ان avoir besoin لو جه ما بيركبش عليه حاجه خالص غير بدو. avoir besoin de، يبقى elle a besoin de ses livres. يبقى هي محتاجه ليه، يبقى avoir besoin de. لو نفتكر كده
من الشروط بتاعت البرونون بيرسونيل. دو دي كانت شرط مين؟ ها؟ دو كانت شرط مين؟ ان اون دي دو دو لا دو دو ال ابوستروف. شرط مين؟ الان، عشان ما تقعوش في النقطة دي. الاكسبريسيون تاني اسمه avoir besoin de. طالما بدو شرط من شروط مين من البرونون بيرسونيل؟ الان. على طول. ده اكسبريسيون ثابت. شوف هنا انا جايب كل الحتت الصغيره اللي في درس البرونون بيرسونيل ممكن حضرتك تعديها وانت بتذاكر. يبقى لا بيزوان الاكسبريسيون افوار بيزوان دو. محتاج ليه؟ افوار بيزوان دو. طالما في دو ده شرط من شروط مين؟ الان. نيجي لاكزومبل كمان. كلارا جو نقط تليفون لو سوار. ماشي خلاص انا متعود اهو. جو تليفون، نقفل النقط. جو تليفون لو سوار، اقفل النقطة. جو تليفون، جو تليفون ايه؟ جو تليفون كلارا ولا كلارا؟ انا بتصل كلارا ولا بكلارا؟ ب. يبقى ما جاتش غير ببريبوزيسيون اداة جر وهي عاقل، يبقى شرط من شروط مين؟ اداة جر وعاقل، شرط من شروط مين؟ لوي او لا. يبقى هنا جو لوي تليفون لو سوار. تمام؟ كده يبقى احنا خلصنا درس برونون بيرسونيل كامل وحلينا مع بعض حبه يعني حلوين جدا جدا جدا. يا رب ان لو حاجه منهم وقع من حضرتك ارجع للشرح والحل، لان في ال20 جمله 20 فراز اللي احنا حليناهم كنا بنشرح في شك فراز منهم. درس برونون بيرسونيل كامل. متفقين؟ نيجي بقى للسون تاني عندي في البروجرام اللي هو لا نيجاسيون. نيجاسيون يعني ايه يا مسيو؟ يعني النفي. انا متعود طول عمري ان انا انفي بايه؟ نفي العادي بتاعي بنو فيرب با. نو فيرب با ده النفي العادي. مظبوط. هل هو ده بس النوع الوحيد؟ في كذا نوع للنيجاسيون. تعالوا مع بعض نشوف كل الانواع بتاعت النيجاسيون ايه هي. لا نيجاسيون النوع العادي بتاعي اللي احنا متعودين عليه طول عمرنا بناخده من زمان جدا، اللي هو النو زائد الفيرب زائد با. ولو كان عندي في الفراز اللي عاوزه تتنفي فيها ان اون دي دو دو لا دو الابوستروف، لما كانوا ان اون دي دو دو لا دو الابوستروف لما كانوا بيتنفوا دولت كانوا بيتحولوا لايه؟ بيتحولوا لدو او دي ابوستروف على حسب الفيرب اللي وراهم. تاني يعني العادي بتاعي ان انا بنفي بنو فيرب با. متفقين؟ متفقين. الجمله اللي عاوزه تتنفي لو فيها ان اون دي دو دو لا دو الابوستروف وانا بحولها للنيجاسيون بتتحول لايه؟ بتبقى ايه؟ بتبقى دو او دي ابوستروف لو في فويل. الا لو كان الفيرب بتاع الجمله اتر. يعني لو فيرب الجمله اتر دول مش بيتحولوا، يعني الان بتفضل ان والان بتفضل ان والدي بتفضل دي. تمام؟ بص معايا في الاكزامبل. يعني ما عدا لو كان فيرب الجمله اتر. ندي اكزامبل. Vous prenez du thé. Vous prenez du thé. يعني انت عاوز تشرب شاي. حاضر انا هنفي باول نوع عندي خالص بالنو با. يبقى اقول الفو لو في السؤال في الاجابه تبقى ايه؟ Vous prenez du café. يبقى انا هنا بسالك انت عاوز تشرب قهوه؟ طيب انا هنفي باول نوع عندي اللي هو ايه؟ نو فيرب با. حاضر يا سيدي. لو السؤال بتاعك بفو بنت هترد بايه؟ باحنا. تبقى نو. يعني لو انتم ترد تقول لي احنا هتبقى نو. نو نو برونون با. نو قبل الفيرب والبا بعد الفيرب. طيب دو اتحولت لايه؟ انا لسه فوق قايل ان اون دي دو دو لا دو الابوستروف se transforme en deux. بيتحولوا لدو. يبقى نو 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 برونون با دو كافي. تمام؟ يبقى نو قبل الفيرب وبا بعده والدو بتتحول لدو. هل يا مسيو دو بتتحول لدو مع النو با بس؟ لا ده مع كل نيجاسيون. اي نيجاسيون عندي ان اون دي دو دو لا دو الابوستروف بتتحول لدو. متفقين؟ يلا ندي اكزامبل كمان. سامي se trompe à la solution. سامي اتلخبط في الحل. ماشي. فين الفيرب؟ ندور على الفيرب في الاول فين؟ se trompe. حاضر. يبقى سامي هنا شلت سامي وحطيت مكانه برونون بيرسونيل اللي هو الإل. يبقى نو إل. طب ده فيرب برونومينال بنفيه ازاي؟ بنفيه على بعضه عادي. فيرب برونومينال كله بيتنفي على بعضه. نو قبله والبا بعده. يبقى نو إل ne se trompe
با. لا هو ما اتلخبطش، يبقى نو قبل الفعل والبا بعده. طيب تعالوا، ده اول نوع اللي هو نو فيرب با. في انواع تانية يا مسيو؟ في انواع تانية. تعالوا نبص مع بعض بقى. بص يا سيدي، لو عندي في الفراز بتاعتي فيها كلمة كلكا. كلكا يعني ايه يا مسيو؟ يعني شخص ما. يعني ايه شخص ما؟ يعني حد. لو جملة فيها كلمة كلكا لما باجي بنفيها ما بنفيش نو با، ما ينفعش، هتبقى غلط. يعني مفيش حاجة اسمها كده. لو جملة فيها كلمة كلكان لما باجي بنفي بنو فيرب بدل با بحط بيرسون اللي هي ولا واحد. يبقى لو كلكان في الجملة بنفي بايه؟ نو فيرب ايه؟ بيرسون. تمام؟ طيب لو عندي في الفراز بتاعتي اللي هي كالكو شوز. كالكو شوز يعني ايه؟ شيء ما، يعني بالعامية حاجة يعني. لو عندي في الفراز فيها كلمة كالكو شوز لما باجي بنفي بنو زائد الفيرب زائد غيان. غيان يعني ايه؟ يعني لا شيء. يعني لو كالكو شوز في الجملة نو فيرب غيان. متفقين؟ يعني لو في حاجة لا مفيش أي حاجة، لا شيء. يبقى لو عندي تاني في الجملة في كلمة كالكو شوز بنفي بإيه؟ نو فيرب غيان. طب لو عندي في الجملة بتاعتي اللي عاوزة تتنفي فيها كلمة انكار. انكار يعني ما زال. لما باجي بنفي بنو فيرب بلو. لا اللي هو لم يعد. نو فيرب بلو. انكار نو فيرب بلو. طب لو الجملة بتاعتي فيها كلمة ديجا. ديجا يعني من قبل. لما باجي بنفي بنو فيرب باز انكار اللي هو لم يزل، اللي هي لسه يعني بالعامية. يعني نلخصهم كده قبل ما نقول نيميرو 6 و 7. كالكان بنفي بايه؟ نو فيرب بيرسون. كالكو شوز نو فيرب ريان. ديجا نو فيرب باز انكار. انكار نو فيرب بلو. تمام؟ تمام. نيجي لحاجة تانية. ايه بقى الحاجة التانية دي؟ يمكن تبقى على ما سمعتوهاش كتير يعني. اللي هي لو عندي جملة فيها كلمة ايه، يعني حاجة وحاجة وحاجة وحاجة. يعني مديني tu manges les pommes ou les bonbons. حاجتين، مخيرني بين حاجتين وانا عاوز انفي لا ده ولا ده. ساعتها بنفي بايه؟ نو وبعد كده الفعل وبعد كده ني قبل الحاجة الأولانية وني قبل الحاجة التانية. نو ني. نو فيرب ني. اوكي؟ تعالوا نبص مع بعض على آخر حاجة عندي في النيجاسيون. إن لو فراز بتاعتي فيها كلمة توجور. توجور يعني دايما. سوفون غالبا. كالكو فوا في بعض الأحيان. أو بارفوا أحيانا. يعني كل دول اتدلوا على زمن. ناخد بالنا لأن النيجاسيون دلوقتي ممكن ما يسألنيش أو يسألني بكلمة مش موجودة في الجملة. يعني إيه؟ هقول لحضرتك واحنا بنحل. توجور سوفون دول كلهم دلوا على زمن. لما باجي بنفي حاجة فيها زمن بنفي بنو فيرب جامي. أبدا. نو فيرب جامي. طيب يعني ايه يا مسيو اللي انت بتقول له هيجي يسألني على حاجة كلمة مش موجودة؟ هقول لحضرتك حالا في الاكزامبل بس نقولهم على بعض. كالكان بنفي بايه؟ نو فيرب بيرسون. كالكو شوز نو فيرب rien. encore ne plus. déjà ne pas encore. toujours souvent parfois quelquefois ne verbe jamais. et كذا وكذا وكذا بنفي بنو فيرب ني. طب يلا بينا نشرح تاني واحنا بنحل. احنا متعودين ان حلنا هو شرح. نيجي معانا على اكزرسيس. choisis la bonne réponse. بص بقى للجملة يا سيدي اللي قدامي. sors le soir. personne ne sort le soir. ايه ده؟ هيقول لي quelqu'un sort le soir ولا qui sort le soir ولا quelque chose sort le soir. هنا لما اجي اختار الاجابه بتاعتي quelqu'un sort le soir في حد خارج بالليل. الاجابه بتاعتي personne ne sort le soir. personne ne sort le soir. هنا الاختيار الثاني المفروض يكون que. يبقى quelqu'un sort le soir الاجابه personne ne sort le soir. في حد خارج بالليل يبقى ما حدش خارج بالليل. نيجي l'exemple اللي وراه. Avez-vous un livre de français? Non, nous n'avons pas نقط livre de français. هنا محلولة. يبقى أنا هنا بلعب على إيه؟ بلعب على حتة إيه؟ الآن ليفر. الآن بتاعتها اتحولت لإيه؟ نفتكر
عشان كله هيجي يختار لي ان زي ما هي. لا يا مسيو، نرجع ونفتكر ان النيجاسيون الان والان والدي والدو والدو لا والدو ال ابوستروف بيتحولوا لايه في النيجاسيون؟ لي دو. نيجي لفراز نيميرو 3. مامون achète elle n'achète rien. والاختيارات كاسكو ولا توجور ولا كي. واحد يقول لي يا مسيو ده في نو فيرب ريان، يبقى المفروض كانت في الجمله يبقى في كالكو شوز. هقول له اه، طب ما عندي حاجه هنا ممكن تديني نفس المعنى. ازاي؟ لما اقول لك، هل اقول لك توجور دايما ماما عشات بتشتري، ولا مين ماما عشات مين ماما بتشتري، ولا ماذا ماما عشات ماذا ماما تشتري؟ يبقى الاجابه هنا ايه؟ كاسكو. يبقى كاسكو، انا قلت لكم وانا بشرح الدرس انه مش لازم يكون مديني كلمه بالنص، ممكن دلوقتي يشتغل على معناها او الجمله ادتني نفس المعنى. يبقى هنا كاسكو ماما عشات، ماذا اشترت ماما؟ الاجابه هي ما اشترتش ولا حاجه، elle n'achète rien. يبقى كاسكو ماما achète. نيجي l'exemple كمان. Est-ce qu'il y a des livres? Non, il n'y a pas نقط livres. Est-ce qu'il y a des livres? خلاص دي جملة كاملة اهي. Non, il n'y a pas نقط livres. يبقى هنا لعب على ايه برضه؟ على الان والان والدي والدي ودولا ده الابوستروف بيتحولوا لدو او دي ابوستروف. فاكرين طبعا دي انا بس بعمل كده تذكرة ان ما كانوش بيتحولوا امتى؟ لو كان الفيرب بتاع الفراز être. هنا مش être، يبقى non il n'y a pas de livre. واحد يقول لي يا مسيو ده ليفر بلوريال، هقول له انا ماليش دعوه، هو ان اون دي ودي ودي لا او دي الابوستروف بيتحولوا لدو حتى لو جمع. نيجي الاكزامبل كمان. A comme cette voiture. عنده زي العربيه دي. الاجابه بتاعتي قال لي بيرسون نا كوم سيت فواتور، ما حدش عنده زي العربيه دي. هنا بقى الاختيار ايه يا مسيو؟ دي بيرسون، بيرسون يعني لازم في الجمله يكون في كلكان، هنا مفيش كلكان، بس عندي حاجه حلت محلها بالمعنى. ليه ايه؟ لما قلت لحضرتك ايه؟ مين عنده زي العربيه دي؟ هترد تقول لي ايه؟ ما حدش عنده زي العربيه دي. مين هنا اللي هي مين؟ كاسكو اللي هي ماذا، ولا كالكو شوز اللي هي شيء ما، ولا كي اللي هي مين؟ ها؟ مين عنده زي العربيه؟ ما حدش عنده. مين هنا؟ اللي هي كي. يبقى هنا اداني مو انتروجاتيف بتديني المعنى ده. طيب ندي الاكزامبل كمان. اسكو tu as des argent؟ هل انت معاك فلوس؟ نو جو ني با نقط ارجون. طبعا المفروض بقى حضراتكم اوتوماتيكمون دلوقتي بتجاوبوا. ها الاجابه ايه؟ تري بيان، الدي هتتحول ل دو، قدام فويل هتبقى دي ابوستروف. Qui est-ce que tu vois dans la rue؟ انت شايف مين في الشارع؟ Je ne vois نقط dans la rue. طيب انا سالتك دلوقتي بمين؟ انت شايف مين؟ لما هترد هتقول لي ايه؟ محدش. مين في دول محدش؟ ها؟ مين في دول اللي هي بمعنى ولا واحد؟ با ولا ريان ولا بيرسون؟ تري بيان، بيرسون. خدوا بالكم ان المعاني تالت مرة المعاني لازم تكون عارف يعني ايه ريان، وعارف يعني ايه بيرسون، وعارف يعني ايه جامي، وعارف يعني ايه باز انكور، وعارف يعني ايه بلو، لان هي دي اللي بتختار بيها. طيب ton frère écrit à. اخوك كتب ليه؟ الاجابه كان mon frère n'écrit à personne. اخويا ما كتبش لولا واحد. يبقى هنا ton frère écrit à ايه؟ à qui؟ ولا à quelqu'un؟ ولا à quelque chose؟ très bien، à quelqu'un. كتب لحد؟ لا هو ما كتبش لولا واحد. Qu'est-ce que vous attendez? Qui est-ce que vous attendez? Qui est-ce que vous attendez? مين انتم مستنيينه. Nous n'attendons. انا قلت لك مين ديت لما بان فيها بايه؟ اكيد بشخص اللي هي ولا واحد. مين بقى اللي هنا ولا واحد تاني؟ très bien اللي هي
personne. يبقى qui est-ce que vous attendez? Nous n'attendons personne. Tu te promènes avec quelqu'un؟ أنت بتتفسح مع حد؟ Non, je ne me promène avec. هنا بقى واضحة وصريحة، quelqu'un واضحة وصريحة. طيب لو عندي quelqu'un بان فيه بإيه؟ ne verb، ادي ne اهي مكتوبة، وme promène ده الفيرب، avec مين بقى؟ très bien، اللي هي personne. attend au salon، منتظر في الصالون. الإجابة قال لي personne n'attend au salon، ولا واحد منتظر في الصالون. يبقى كان السؤال اللي هيكون إيه؟ ماذا؟ اللي هي كوا، ولا ماذا اللي هي كو، ولا مين اللي هي كي؟ طبعا خلاص بقى من كتر الحل احنا المفروض عرفنا ان لما بسألك بمو انتروجاتيف مين تبقى الإجابة بيرسون. يبقى هنا الإجابة عندي كي. sors avec ton frère. نقط sors avec ton frère، خارج مع أخوك. رد قال لي non personne ne sort avec mon frère، محدش خارج مع أخويا. يبقى الإجابة إيه؟ طالما personne ها؟ très bien quelqu'un. نيجي للإكزامبل اللي وراه. fais-tu maintenant؟ fais-tu maintenant؟ الإجابة je ne fais rien، أنا ما بعملش حاجة. ها؟ لما يبقى عندي نو فيرب rien يبقى السؤال كان بإيه؟ كي ولا كو ولا كون؟ مين ولا ماذا ولا متى؟ واحد يقول لي يا مسيو انت لسه قايل لنا فوق ان لو عندي كالكو شوز بان في بنو فيرب rien، كالكو شوز يعني شيء ما. تمام، انا لو قلت لك هنا ماذا تفعل؟ هترد تقول لي ايه؟ انا لا افعل شيء. هي يبقى كالكو شوز ليها مو انتروجاتيف تحل محلها في المعنى اللي هي كو، وده بالظبط اللي مطلوب مني دلوقتي. يبقى fais-tu maintenant؟ رد قال جو نفي ريان، هقول مين ولا ماذا ولا متى؟ يبقى que fais-tu maintenant؟ ماذا تفعل الآن؟ أنا لا أفعل شيء. منى a donné منى a donné quelque chose à عادل. منى ادت حاجة لعادل. non منى n'a نقط donné à عادل. هنا عندي واضحة وصريحة quelque chose، والاختيارات برضو واضحة وصريحة jamais أو rien أو personne. quelque chose لو موجودة في الفراز بان في بإيه؟ بنو فيرب إيه؟ ها؟ ردوا عليا. quelque chose بان في بنو فيرب rien. très bien، يبقى هي دي الإجابة اللي صح. يبقى non منى n'a rien donné à عادل. tu vas demander quelque chose à سامي. أنت بتطلب حاجة من سامي. elle non je ne vais not demander à سامي. طيب quelque chose واضحة وصريحة برضو. ها يبقى هنفي بإيه؟ tu vas demander quelque chose à سامي، عاوز تطلب حاجة من سامي. قال له non je ne vais rien demander à سامي، لأن quelque chose ne verbe rien. vous allez visiter ce musée. نقط vous allez visiter ce musée. رد قال ce soir nous n'allons jamais أبدا visiter ce musée. الاختيارات qu'est-ce que و quand est-ce que و qui est-ce و qu'est-ce qui. qu'est-ce que يعني ماذا، quand est-ce que يعني متى، و qu'est-ce qui يعني ما الذي. هنا بقى بص الجملة دي برضو المعنى. أنا عارف إن أنا في الإكزامبلات جايب لكم كل الإكزامبلات ومتقل شوية في الإكزامبل عشان أعرف أشرح تاني وأعيد شرح كل شوية. vous allez visiter ce musée يعني نقط هتزور المتحف ده. رد قال ce soir nous n'allons jamais visiter ce musée. هو المو انتروجاتيف كانت تكون ورا ce soir البوان d'interrogation. vous allez visiter ce musée ce soir. non nous n'allons jamais visiter ce musée. تمام، يبقى كان الطبيعي هنا ان يقول لي ايه؟ هيقول لي ماذا ولا متى. يبقى هنا الإجابة كانت متى. لما رد عليها رد هيقول لي أبدا، لأن لو عندي الجملة بتاعتي دلت على معنى زمن اللي هو toujours souvent parfois quelquefois،
اللي هم دول دايما غالبا احيانا في بعض الاحيان دول لو بصيت لهم هتلاقيهم بيدلوا على على زمن. ايه المو انتروجاتيف اللي بتسال بيها كزمن؟ اللي هي كون. فمعنى ذلك ان انا لو عندي كون بنفي برضه بجامي، ولو عندي كي بنفي بيرسون، ولو عندي كو بنفي بريان. كده اتفهمت بقى؟ اتفهمت كده؟ انا ممكن اسالك ازاي؟ ممكن اسالك بواضحه وصريحه او بمو انتروجاتيف تديني نفس المعنى. كي يعني مين؟ بنفي بايه؟ نو فيرب بيرسون. كو يعني ماذا؟ بنفي بمين؟ نو فيرب ريان. كون بنفي بمين؟ بنفي بنو فيرب جامي ابدا. كده وضحت؟ طيب يبقى هنا الاجابه عندي ايه؟ كاسكو ولا كونتاسكو ولا كاسكي؟ يقول لي يا مسيو طب ما هي المو انتروجاتيف لوحدها ليه مصعبها لنا كده وحاطط وراها اسكو؟ هقول لحضرتك هي محطوط كل المو انتروجاتيف بيتحط وراها اسكو عشان الجمله تتعدل. مش فاهم يا مسيو انت بتقول ايه؟ ترتيبه الفراز ان فرونسي سوجي في الاول وراه الفيرب ووراه الكومبليمون. سوجي فيرب وكومبليمون. متفقين؟ طيب لو انا عاوز الجمله تفضل بالمنظر ده احط المو انتروجاتيف وراها اسكو. طب تعالوا الكلام ده اكتبه عشان انتوا هتوهوا معايا لو سمعتوه على الاورال كده. بصوا معايا. لو الجمله بتاعتي je vais au club، دي جمله عاديه خالص اهو، سوجي الفيرب والكومبليمون. متفقين؟ دي جمله ترتيبه الفراز ان فرونسي سوجي بلس فيرب بلس كومبليمون، فاعل وفاعل ومفعول. لو انا مثلا هشيل ديت واحط مكانها مو انتروجاتيف هقول او va tu. او va tu. بصوا ده عملت ايه هنا؟ عملت حاجه اسمها انفيرسيون. انا شرحتها وانا بشتغل المو انتروجاتيف بس هنا هعيدها عليها تاني. انفيرسيون يعني ايه؟ يعني عكس. يعني ايه عكس؟ يعني جبت الفيرب الاول وبعد كده سوجي، مع ان الصح مع ان ترتيبه الجمله السوجي الاول وبعد كده الفيرب، يعني الترتيب العادي سوجي زائد فيرب. لما اجيب الفيرب وبعدين السوجي ده اسمه انفيرسيون. ده اسمه انفيرسيون. يبقى كل المو انتروجاتيف بيتحط وراها انفيرسيون. طب انا يا مسيو عاوز الجمله تبقى عدله، الداش اللي محطوطه دي بتقول لي ان السوجي ده بتاع الفيرب ده بس هو معمول له انفيرسيون يعني جاي وراه، يعني ده بتاع ده. طب انا لو مش عاوز الجمله كده او مش عارف، حاسس ان انا هتلخبط، هعمل ايه؟ هقول لحضرتك تعمل ايه. هقول او واسكو tu vas. Où est-ce que tu vas؟ بصوا هنا الاسكو عملت ايه؟ خلت الجمله عدله، سوجي زائد الفيرب. طب يا مسيو بقت اين هل؟ اين هل انت ذاهب؟ اسكو هنا ملهاش اي معنى خالص خالص. اسكو لو اتحطت ورا اي اداه استفهام بتاخد معنى اداه الاستفهام. يعني او اسكو هي معناها او اين، خلاص ملهاش معنى بس ليها دور. ايه دورها؟ تعدل الجمله. يعني اي مو انتروجاتيف لو اتحط ورا اسكو، اسكو ملهاش معنى، ليها دور تعدل لي الجمله بس. يعني الجمله يبقى الطريقتين حل باللي على مزاجك. ده طبعا زمان لما كنت انت بتحل الجمله بتكتبها، دلوقتي هي نقط فيها بتكون لا اما فيها انفيرسيون او ما فيهاش انفيرسيون. بس انا هنا شرحتها ليه؟ عشان انا وانا شغال النيجاسيون ممكن المو انتروجاتيف يكون وراها اسكو. يعني هو اسكو حضرتك ما ممكن تتوه. لا هي او فاتو او او اسكو تو فا، الاثنين صح. او فاتو بانفيرسيون، او اسكو تو فا كده من غير انفيرسيون. يبقى الاسكو اتحطت ورا مو انتروجاتيف ما بتديش معنى، بتدي دور. دورها تعدل الجمله بس، ورا الاو بس ورا اي مو انتروجاتيف. نرجع بقى للاكزامبل بتاعنا. يبقى هنا vous allez visiter ce musée ce soir؟ قال له non nous n'allons jamais visiter ce musée. يبقى هنا que او كاسكو يعني او كونتسكو او كاسكي. يبقى الاجابه متى هتزور المتحف؟ قال له nous n'allons jamais visiter ce musée، مش هنزور المتحف ده ابدا. يبقى كونتسكو. Est-ce que Nadia sort toujours seule؟
هل نادية بتخرج كل يوم لوحدها؟ السؤال لوحدها؟ نو elle ne sort نقط seule. هي هنا عندي توجور واضحة وصريحة. توجور لما بنفيها بنفي بايه؟ نو فيرب ايه؟ ها؟ توجور في الجملة بنفي بنو فيرب؟ جامي أبدا. نقط ils vont au marché. ils vont au marché. هيروحوا السوق. ils ne vont jamais au marché. مش هيروحوا أبدا السوق. jamais أبدا. طيب برضه سألني هنا بالمو انتروجاتيف واسكو، أين هيروحوا السوق؟ ولا متى هيروحوا السوق؟ ولا ماذا هيروحوا السوق؟ نبص الإجابة، هما مش هيروحوا أبدا، يبقى الإجابة إيه؟ متى؟ مين في دول متى؟ quand est-ce que. Très bien. Est-ce que tu vas souvent au théâtre؟ هل أنت بتروح غالبا المسرح؟ Non, je ne vais نقط au théâtre. والاختيارات اللي قدامي أنا عندي هنا souvent. خدوا بالكم من souvent دي، لأن حضرتك وأنت بتقرا الجملة في الامتحان بتفتكرها فيرب عشان آخرها يو ان تي. souvent دي مو إن لو شفتها من ضمن الكلمات اللي لو شفتها بنفي بنو فيرب. بنو فيرب إيه؟ jamais أبدا. يبقى non je ne vais jamais au théâtre. هل أنت رحت غالبا مسرح؟ لا أنا ما رحتش أبدا المسرح. Est-ce que tu as déjà vu ce film؟ هل أنت زرت الفيلم ده قبل كده؟ هل أنت شفت الفيلم ده قبل كده؟ Vu de participe participe à verbe voir. Est-ce que tu as déjà vu ce film؟ شفت الفيلم ده قبل كده؟ رد قال لي non je n'ai نقط vu ce film. طيب ديجا لو موجودة في الجملة بنفي بإيه؟ ne verbe pas encore. يبقى non je n'ai pas encore vu ce film. Avez-vous déjà pris des photos ici؟ هل خدت صور قبل كده هنا؟ قال non nous n'avons pas encore pris. ايه ده؟ يا مسيو ده جملة محلولة، امال هو عاوز مني ايه؟ يلا نرجع بقى للاكزامبلات اللي قبل كده. كده خلاص جاب لي ديجا ونفاها بنو فيرب باز انكور. يبقى هو عاوز ايه؟ انت ممكن تطلع السؤال من غير لما انا احطه حتى، بس خلاص اللي هي الدي هتبقى ايه؟ افتكروا كده اللي هي دي فوتو، الدي هتبقى ايه في النيجاسيون؟ هتبقى دو. طبعا الاختيارات دي ودو هتبقى الاجابه على طول دو. A-t-elle déjà lu ce roman؟ A-t-elle déjà يعني هي قرأت الرواية دي من قبل كده؟ Non, elle n'a نقط lu ce roman. déjà موجودة في الجملة يا مسيو. لو déjà في الجملة بنفي بنو فيرب ايه؟ ها؟ Très bien, pas encore. يبقى non, elle n'a pas encore lu ce roman. Est-ce que vous avez déjà visité le Caire؟ يعني هل انت زرت القاهرة من قبل كده؟ هيرد يقول لي نو انتم يعني نو نو نافون نقط فيزيتي لو كير، ومديني الاختيارات بلو ولا باز انكور ولا جامي. ديجا لو موجودة بنفي بي نو فيرب ايه؟ تري بيان باز انكور. Vous avez encore de l'argent؟ Vous avez encore de l'argent؟ قال لي non nous n'avons نقط d'argent. encore يا مسيو لو في الجملة بنفي بإيه؟ ne verbe إيه؟ ne verbe ها؟ rien ولا pas encore ولا plus؟ أعتقد بقى إن إحنا حلينا كتير قوي. هتبقى الإجابة إيه؟ plus. يبقى المفروض إن حضرتك دلوقتي على طول عارف الحل. ده درس النيجاسيون. تعالوا نعمل له ابريفياسيون كده كامله، يعني نلخصه كله على بعضه قبل ما ننهي الحلقه بتاعتنا. النيجاسيون هو درس من الدروس للنفي، بنفي اي حاجه انا عاوزها. اول نوع عندي من انواع النفي ان انا بنفي بنو زائد الفيرب زائد با. ولو الجمله بتاعتي فيها طبعا نو ممكن تبقى ان ابوستروف لو فيرب بيبتدي بفويال. لو الجمله اللي عاوزه تتنفي فيها ان اون دي دو دو لا دو ال ابوستروف، لو في اي واحده من دولت لما الجمله بتتنفي بيتحولوا لايه؟ ها؟ انتوا بقى المفروض ان انتوا دلوقتي معايا انا بسال وانتوا على طول بتقولوا، بيتحولوا لايه؟
لي دو. تمام. طب حتى يا مسيو لو فيرب الجمله اتر، لا طبعا ما بيتحولوش لو فيرب الجمله اتر. طيب لو عندي الجمله بتاعتي فيها كلمه كالكان، كالكان ايه؟ شخص ما، حد يعني. لما باجي بنفي بايه؟ نو فيرب ها بيرسون. تري بيان، نو فيرب بيرسون. طيب ما ممكن يا مسيو كالكان ما تكونش مكتوبه في الجمله وانفي بنو فيرب بيرسون؟ لما قلت لك كي فراب على بورت، مين اللي بيخبط على الباب؟ عاوز تنفيها تقول لي ما حدش بيخبط على الباب اللي هو بيرسون. يبقى لو عندي كالكان واضحه وصريحه بنفي بنو فيرب بيرسون. مش مكتوبه ممكن يبقى مو انتروجاتيف تحل محلها اللي هي كي، اللي هي مين. طيب لو عندي في الفراز فيها كلمه كيلكو شوز، كيلكو شوز يعني ايه؟ شيء ما، يعني حاجه. اما باجي بنفي جمله فيها كلمه كيلكو شوز بنفي بايه؟ نو فيرب ريان، نو فيرب ريان. كيلكو شوز نو فيرب ريان. طيب يا مسيو لو كيلكو شوز ديت ما كانتش مكتوبه في الجمله في مو انتروجاتيف تحل محلها، او السؤال بمو انتروجاتيف يحل محلها؟ اللي هم كو. يعني ايه كو مونج تو؟ ماذا تاكل؟ كو مونج تو. انا ممكن اجاوب هنا اقول لك ايه؟ جو نو مونج ريان، جو نو مونج ما باكلش حاجه. يبقى كو حل محل كيلكو شوز. طيب نيجي لحاجه كمان، لو عندي في الفراز اللي عاوز انفيها فيها كلمه ديجا، ديجا يعني من قبل. لو فيها كلمه ديجا بنفي بايه؟ نو فيرب ها؟ ديجا بيتنفي بنو فيرب ايه؟ pas encore. déjà ne verbe pas encore. طب لو عندي encore لوحدها بنفي بايه؟ ne verbe plus. خلص. يبقى déjà ne verbe pas encore. طب encore ne verbe plus. ne verbe plus. طيب لو عندي في الفراز بتاعتي فيها كلمة toujours. toujours يعني يا مسيو يعني دايما، أو souvent غالبا، أو parfois احيانا، او كلكو فوا في بعض الاحيان. كل دول ادوني معنى زمن. لما باجي بنفيهم بايه؟ بنو فيرب ها؟ حاجه بقى بتنفي النهي، نفي قاطع. جامي، جامي يعني ابدا. طيب يا مسيو ممكن ما يكونش فيه توجور وسوفون وبارفوا وكلكو فوا وانفي بنو فيرب جامي؟ لما قلت لك ايه؟ quand est-ce que tu vas au club؟ متى تذهب إلى النادي؟ متى؟ ما أجي أنفيها بإيه؟ ممكن أنا أنفيها هنا بجامي برضه. je ne vais jamais au club. ما بروحش أبدا. يبقى كون كمو انتروجاتيف ممكن تحل محل جامي، كي كمو انتروجاتيف ممكن يحل محلها ببيرسون في النفي، وكو بيتنفي ويتحل محلها بريان. وده كده يبقى ملخص كامل درس النيجاسيون. وكده الجرامير بتاع البروجرام بتاع 3 سكوندير كله خلص في الكام ريفيزيون بتاعته، خلصت كلها في الكام حلقه اللي فاتوا دولت. ويا رب ان انتوا اي حد فيكم في اي لسان حاسس ان في عنده فيها مشكله يرجع للحلقات ويدور على الحل بتاع الحلقه اللي هو الاكزرسيس اللي احنا كنا بنعمله، لان دايما هتلاقي فيه اجابات اللي في دماغك، اللي هو السؤال اللي في دماغك. ودولت كده ان شاء الله لو حضرتك ذاكرت البارتي بتاعه الجرامير تعالى حل في الحلقات. طيب يا مسيو فاضل لي ايه؟ فاضل لي دلوقتي ان انا اذاكر الفوكابولير بتاعتي. تمام؟ ويا رب تكون الحلقات كانت وافيه للجرامير بتاع البروجرام كله. واشوفكم ان شاء الله في حلقه ليله الامتحان، وربنا معاكم في اللي جاي ان شاء الله. يلا مع الف سلامه.